الله أكبر. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما نقص الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. الله سمع الله لمن حمده ربنا ولك الله أكبر. الله بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله سمع الله لمن حمده. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده ربنا ولك. اللهم لك الحمد حتى ترضانا ويا ربنا ويا خالقنا ويا مالكنا ويا رازقنا وإلهنا
ويا رحمن يا رحيم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشدد شملهم ومزق جمعهم وفرق بنيانهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. ارحم حالنا ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت. اللهم
اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا اللهم نور قلوبنا بالقرآن اللهم نور قلوبنا بالقرآن اللهم نور صدورنا بالقرآن اللهم نور لساننا بالقرآن اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا يا رحمن يا رحيم يا ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا عفو عفوك يا رحمن عفوك يا منان عفوك يا الله عفوك يا قبورنا عفوك يا صدورنا عفوك اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا مقلب القلوب اللهم عليك باليهود والصليبيين اللهم عليك بالشيوعيين والكفار أجمعين اللهم إنا نعوذ بك من الكورونا اللهم إنا نعوذ بك من الكورونا في بلد باكستان اللهم إنا نعوذ بك من الكورونا وفي كل مكان يا أرحم الراحمين يا الله اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن
توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم تقبل دعانا اللهم تقبل ركوعنا وسجودنا اللهم تقبل قيامنا اللهم تقبل صلاتنا اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل اعتكافنا اللهم تقبل اعتكافنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا واجعلنا للمتقين إماما يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين
السلام عليكم ورحمة الله.